لو خيروك تتكلم كل لغات العالم أو تتكلم مع الحيوانات؟ أكيد أتكلم كل لغات العالم. هل تقدر تتخيل كيف راح تكون حياتك صعبة إذا اخترت الخيار الثاني؟ أنا لا أعرف ماذا فعلت، لكن أنا آسف، أنا حقا آسف. أرجوك لا تقتلني، لدي زوجة وأطفال. أنا آسف، لكن علي فعل ذلك. أيوب فقط اقتله. أرجوك أتوسل إليك، أنا لن أؤذي أحدا بعد الآن، لن يقوم بإيذائك بعد الآن. وكيف تعرف ذلك؟ ليس وكأنك تفهم ما يقوله.